السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير والف خير. البنات، اليوم البنات جيت نشارك معكم مملحات، ان شاء الله يعجبوكم البنات، جربوهم ويجوكم روعه. البنات، انا هنا راح نشارك معكم العجينة تاعي ونزيد نشارك معكم الوصفة كاملة، ان شاء الله ربي تعجبكم الوصفة تاعي اليوم. شوفوا البنات، عندي 500 غرام فرينه، عندي ربع كأس من الزيت، عندي حليب، هنا راح ندير مغرف من خميره الخبز، ملح ومغرف سكر. هنا ندير الزيت نتاعي اللي هو ربع كأس. شوفوا معايا البنات، ندير مغرف من خميرة الخبز، شوفوا معايا البنات، وندير ملح، مغرف سكر تاع زعتر. شوفوا معايا راح نديرو في العجينة تاعي. شوفوا البنات، وهنا نلم العجينة تاعي بالحليب. هاي عجينه تاعي حضرتها معكم، نخليوها تخمر شوية البنات، نغطيوها papier cellophane ونخليوها تخمر. انا هنا العجينة تاعي لميتها بالحليب، الحليب اللي كنت دفيته شوية ولايمتها به. شوفوا معايا، نخلي العجينة تاعي تستراح شوية ونشارك معكم la farce تاعي كيف راح نديرها. هنا شوية زيت، راح ندير البصل تاعي نقلي البصل تاعي مليح. نخلي البصل تاعي يتبان. هنا ندير صدر الدجاج تاعي اللي كنت رحيته مليح. شوفوا معايا البنات، راح ندير شوية فلفل اسود، شوفوا معايا، ندير شوية زنجبيل، شوفوا معايا، ندير شوية ملح، ندير الملح تاعي. راح ندير شوية زروديه اللي كنت كركشتها. شوفوا البنات، ندير القاعة تاعي اللي كنت كركشتها. شوفوا معايا، البنات، هاني درت الزروديه تاعي ودرت ال courgette تاعي اللي كنت ربيتها حتى هي مع الزروديه. نخلي la sauce تاعي طيب. شوفوا معايا البنات، هاي هنا كيف راح نشكلها هكا بالكاس، مانيش راح نديرها باش تجيني كبيرة شوية. شوفوا معايا البنات كيفاه تشكلت. انا هنا راح ندير لها الحشو. شوفوا شفتوا معايا البنات، ونهزها شوف نحطها هنا. بعد نجيب الكاس تاعي نتحف الجوانب. شوفوا معايا شوفوا اللي ما تعرفش دير بالكاس دير بيدها، ماشي حاجة واعرة. شوف انا راح ندير الفرماج تاعي وندير الحشو. شوفوا معايا، شوفوا معايا البنات، وهنا نديرها في السنيوه تاعي. ما عرفتيش بيدك حطيها كيما هك، جيبي الكاس تاعك. شوف وهنا نجيب الكاس نحاول نتحفها. وهنا ندير الحشو البنات، هنا ندير الحشو تاعي. شوفوا. بعد ما طلعت لها الحواف تاعها بالبيض وزدت لها ال fromage râpé من فوق. شوفوا معايا البنات راح ندخلها ال four. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تعجبكم البنات، دعموني البنات، ديروا j'aime و abonner البنات، وجربوا الوصفة ان شاء الله ناجحة معكم شهر رمضان الكريم، يدخل عليكم بالصحة والهنا يا ربي. شوفوا معايا البنات la farce البنات تقدروا ديروا فيها زيتون، champignons، ديروا ما ديروش صدر الدجاج، ديروا la viande hachée، تجي تهبل ب la viande hachée، تجي شابه بزاف البنات، جربوها وان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا يا ربي. البنات هادو هما المملحات تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكونوا عجبوكم البنات، جربوهم بنان بزاف البنات، دعموني وديروا لي j'aime البنات، ونتمنى ان شاء الله يوفقكم كاملين. وفراهم بنات بلادي دعموني ان شاء الله توقفوا معايا في هذه القناة وجربوا وصفاتي البنات وشوفوا معنا البنات. شوف صدقوني البنات روعه. شوف جربوهم البنات، وباي باي، والى فيديو قادم ان شاء الله. ان شاء الله يعجبكم وتهلاو في رواحكم، وان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا يا رب ان شاء الله.